ونسمع إنجيلا قد من أجل أن يستجيب الرب الإله صوت تضرعنا نحن الخطأ
ويرحمنا إلى الرب نطلب من أجل نجاتنا من كل الأحزان والجسد والنوائب والشدائد نكري ذيقانا الفارقة البركات المشيدة سيدتنا والدة الإله دائمة البقية الأرقى أعجبنا القديسين دون أبواتنا وروحنا بعضا وكل حياتنا المسيح الإله اليوم أعطتنا من اللوح القديم
وكمثل إسرائيل جديدا ولسنا. اليوم نجونا من الأمة وبنور معرفة الإله استمرنا. اليوم فتام العالم يتلاشى بظهور إلهنا. اليوم الخليقة بأسرها تستضيف من العلا. اليوم الضلالة قد بطلت وورود الرب قد صنع لنا منهجا للخلاص. اليوم العلويون يعيدون مع السفليين والسفليون يناجون العلويين. اليوم محفل مستقبل الراي الشريف والعظيم الصمت يخرج. اليوم السيد يوافي من المحمودية لكي يصعد البشر إلى العلاء. اليوم العالم أن يكون منحنيا ينحني لعبده لكي يعتقنا من العبودية. اليوم قد ادعنا ملكوت السماوات فإن ملكوت الرب لا نهاية له. اليوم الأرض والبحر يتقاسمان للفرح والعالم يبتئم سرور. أبصرتك المياه يا الله، أبصرتك المياه فزعة. الأردن رجع إلى الوراء لما عاين نار اللاهوت حذرا وحل تنفيك بالجسد. الأردن رجع إلى الوراء عند مشاهدته الروح القدس بهيئة حمام منحدرة مرفرفا عليه. الأردن رجع إلى الوراء عندما رأى غير المظهور والظهور والفارق متجسدا والسيدة بصورة عبد. الأردن رجع إلى الوراء والجبال تهلل لمشاهدتها إلها في الجسد والصعب أبدت صوتها متعجبة من الآتي وهو نور مذكور وإله الحق من إله الحق. مخرخا في الأردن أرض المعصية وشوكة الظلام وعقال الجحيم ومانعا للعالم معبودية الخلاص. كذلك أنا عبدك الخاطئ غير المستحق إذ أذيع عظائم عجائبك يشغلني الخوف فأهلك إليك بالرجوع قائلا عظيم أنت يا رب وعجيبة أفعالك وليس من قول يفي بالتسبيح عجائبك. ليس من قول يفي بتسبيحي عن جانبك. مجدولك يا رب مجدولك. عظيم أنت يا رب وعجيبة أفعالك. وليس من قول يفي بتسبيحي عن جانبك. بمشيئتك بس جميع الشيء من العدم إلى الوجود وبعزتك تطلق الخليقة وبعنايتك تسد العالم. أنت الذي نظمت الخليقة من أربعة عناصر وكذلك دور السنة لأربعة عناصر. فيك تفعل القوات العظمية إياك تسبح الشمس وإياك يرشد القمر لك تفرح النجوم. إياك يطير النور لك تفعل اللجن لك تتعبد الجنابيل. أنت وصلت السماء كالخيمة، أنت ثبتت الأرض على المياه، أنت أحطت البحر بالرمل، أنت سكبت الهواء بالاستنشاق، إياك تخدم القوات الملائكية، لك تسجد مواجه وسائل الملائكة، الشرويين كثيروا العيون، والسرافين بشدة الأجنحة، المنتصبون لديك والقائمون حولك، يحتجبون خوفا من مجدك الذي لا يؤمن منه. وأنت إله غير محصور وأزلي وغير موصوف أتيت إلى الأرض آخر صورة عبد صائلة إنسانا لأنك أيها السيد لم تحتمل بفضل عواطفك مراحلك أن تعين إنسان البشر مقهورا من قبل الشيطان بل أتيت وخلصتنا فلذلك نعترف بالنعمة ونكرت بالرحمة ولد في الإحسان أولاد الطبيعة من أن تحررتهم الحشر البتول بموردك قد دفن
فكل الخليقة قد سبحتك في ظهوره، لأنك أنت إلهنا على الأرض فرضت، وبين الناس ترددت، فجارك الظن أن قدستها إذ أرسلت عليها من السماء روحك لكل أسر. فأنت إذا أيها الملك المحب البشر، احضر الآن بكرم روح قدسك وقدس هذا الماء. فإذا أيها الملك المحب البشر، احضر الآن بحلول روح قدسك وقدس هذا الماء. اجعله ينبوعا لعدم الفساد، موهبة للتقديس، ابتداء للخطايا، اكسيرا للامراض، مبيدا للشياطين، غير مقرب اليه من القوات المضادة، مملوءا قوة ملائكية، فيكون لجميع الذين يستقون منه وينزقون به تنقية للنفوس والاجساد، شفاء من الاهواء، تقديسا للمنازل ولكل منفعة ملائمة، لأنك أنت إلهنا الذي بالماء والروح جدد طبيعتنا المنفسدة بالخطيئة. أنت إلهنا الذي بالماء غرق الخطيئة على عهد نوح. أنت إلهنا الذي بالبحر أعطقت جنس العبرانيين من عبودية فرعون على يد موسى. أنت إلهنا الذي شق الصخرة في البرية فانفجرت إياه وفاضت الأودية فأروى شعبه الأطشان. أنت إلهنا الذي بالماء والنار أنقذ إسرائيل من ضلالة البعل على يد إيليا. فأنت الآن أيها السيد قدس هذا الماء بروحك القدوس. أنت إذا أيها السيد قدس هذا الماء بروحك القدوس. أنت الآن أيها السيد قدس هذا الماء بروحك القدوس. وامنع جميع الذين يلتمسونه والذين يدهنون به ويتناولون منه التقديس والبركة والتنقية والفرحة. وبارك يا رب كامنا والجنود الذين شئت أن يحكموا على الأرض، واحفظهم تحت سترك بسلام، أيدهم في كل عمل صالح لأجل كل شعبك، هبهم وسائل الصلاة والحياة الأبدية، اذكر يا رب أبينا ورئيسا وعائلنا أكرام، وجميع الكهنة وشمامسة من دار المسيح، وكل طاقة كهنوتية ورهبانية، والشعب والواقف حولنا وإخوتنا الذين تهيئوا لأعذار مشروعة، وارحمهم وإيانا بعظيم رحمتك لكي نمجد اسمك الكريم القدس مع الآب والروح مع العناصر والملائكة والبشر والبرايا المغفورة وغير المغفورة الآن وكل أوان وإلى دار الدارين. السلام لجميع يا رب في عمل الغرب.
لأن صوت الآب تقدم لك بالشهادة مسميا إياك ابنا محبوبا والروح بهيئة حمامة نؤيد حقيقة الكلمة. الإله الحياة